إذا مشاهدينا عرض آخر للبيع، هذا اللي راكم تشوفوا فيه ذكر، العمر تاعو عنده عام ونص. هذا جانا من منطقة، وش من منطقة هذا جانا؟ النعامة. النعامة، هذا جانا من منطقة النعامة. شحال مساومينك هنا؟ مازال ما ساوموش. والبيع تاعو هذا شحال؟ البيع تاعه شحال؟ شوف مكتوب ربي. مكتوب ربي. ايه مكتوب ولا. عقل العود هذا؟ إيه؟ عقل. عاد مهر صغير هذا. الله يبارك. عنده عام ونص. اذا متابعينا رقم الهاتف باش تتواصلوا مع الاخ، numéro تاعك تخليه لي؟ ماكش حافظه؟ معليش. شكرا على المشاركة، يعطيك الصحة، ربي يحفظك. إذا مشاهدينا عرض آخر للبيع، هنا كاين زوج عودات، واحدة عندها 10 سنوات والأخرى شحال؟ 4 سنوات، الأخرى راهي من هي؟ هاي ليك. هذو جونا من منطقة، وش من المكان جونا هذو؟ البيض. هذو جونا من الشلالة تحديدا من ولاية البيض. نوجه تحية كبيرة لناس البيض ونشكر بزاف ناس البيض على الاستضافة تاع البارح، لأنه البارح كنت بسوق بوقطب لولاية البيض. تقدروا تدخلوا وتشوفوا فيديوهات ولاية البيض. شحال مساومينك هنا؟ مازال ما ساوموش. عاقلين العودات هذو؟ عاقلين ومصلحين من قبل. وين راهي اللي والده؟ البيضة، قال لكم البيضة والده مصلحة من قبل، والاخرى هذيك ثاني. قال لكم في زوج والدين، في زوج مصلحين. رقم الهاتف هو للتواصل مع صاحب العرض. شحال ال numéro تاعك؟ ما تخليش الرقم تاعك. معليش، رقم الهاتف تاعو ما راهوش حافظه للاسف الشديد. هذه واش سنة؟ 4 سنين. للمرة الثانية ما تخليليش الهاتف، خليهم والله ما تندم. عطيتو ال numéro. رقم الهاتف هو هذا انسان يحشم شوية. 06. رقم الهاتف هو 06 56 77 10 61. المكان هو شلالة ولاية البيض. المكان هو شلالة ولاية البيض. تقدروا تتواصلوا معه عشاق الخيول. ما تشوفناش بكري. إذا متابعينا عرض آخر للبيع، عندنا هاد المهارات الله يبارك، هادو مازال ما بدلوش، والسيد هنا راه مساومينو. شحال مساومينك هنا الأخ؟ شحال مساومينك؟ باب ربي مازال ما ساوموناش. هذا وين دخلنا؟ هذا وين دخل السيد مازال ما ساوموش. البيع شحال يقول هنايا؟ سعر البيع شحال راك تقول؟ ما قلنا قول واش نقول؟ قول لا لا ما عندناش. قال لكم مازال ما رانيش محدد سعر البيع. السيد هذا وين جا؟ الهاتف تاعك تخليه باش يتواصلوا معك المتابعين تاوعي. تخليه معليش؟ معليش. قولي الرقم تاعك شحال؟ الرقم تاعك شحال؟ التليفون. رقم الهاتف. 0776 0776 61 61 12 12 03 03. المكان هو وين يلقاوك؟ سطيف. المكان هو سطيف. هذا جانا من ولاية سطيف. تحياتنا الناس سطيف من الشرق إلى الغرب، وتحياتنا أيضا للولايات الشرقية. كاين اللي عنده ربما ما يقدرش يمشي على ربما. إذا متابعينا عرض آخر للبيع، عندنا هذا الذكر، هذا العود، هذا العمر تاعو 5 سنوات، جانا من منطقة النعامة، هذا منا من هذه المنطقة. والسيد هنايا راهم مساومين، وشحال ساوموك؟ عطاو له 11 مليون، والبيع شحال بالتقريب؟ قال لكم البيع مازال. رقم الهاتف للتواصل لحب يخليه لي. عطيت شو ال numéro؟ عطيني ال numéro. هات شو عطيني ال numéro تاعكم. شد العود انت. راني جاي. رقم الهاتف باش تواصلوا مع خويا العزيز شحال؟ قول لي شو ال numéro. رقمي 06 06 97 97 45 45 00 00 28 28. المكان هو النعامة، هكا المكان هو النعامة. رقم الهاتف راهو جاز، تقدروا تواصلوا مع هذا إنسان نية. أخي شكرا على المشاركة. إذا مشاهدينا متابعينا مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو الجديد والحصري من قناة دنيا تيفي. تاريخ اليوم هو 17 ماي 2023. كما راكم تشوفوا الآن وعلى المباشر رانا متواجدين بسوق المشرية لولاية النعامة. راح نديروا فيديو خفيف لعشاق الخيول. عندنا أول عرض للبيع، عندنا هذه المهرة، هذه جتنا من ولاية تيارت. هذه العمر تاعها شحال؟ عندها عامين. عندها عامين. وشحال ساوموك هنا؟ ما ساوموناش هنا. مازال ما ساوموهاش. والبيع تاعها شحال هذه؟ ما ساوموناش. على ربي. قال لكم على ربي. تقدر دير دوره نشوفوها كيف تمشى. هات ندير عليك، هات هات هات. هاي ماله؟ اوه لويزا. واش راك مسميها هذه؟ انا مسميها لويزا. مسميها لويزا. اها. رقم الهاتف باش تتواصلوا مع خويا هذا من ولاية تيارت. صحيح. يتواجد واش من الولايات اللي تقدر تكون فيها؟ سوقر. هذا تلقاوه في منطقة السوقر. رقم الهاتف شحال؟ 07 07 97 97 47 47 51 51 04. المكان هو السوقر، تقدروا تتواصلوا معه عشاق الخيول. لويزا عقله شوية لويزا. اغلى اغلى. إذا متابعينا تلاقينا مع هذا الطفل الصغير واسمه محمد. يسكن وين تسكن؟ وزدير. وستير. الله يبارك. شوفوا الله يبارك هذا الطفل اللي يجي لهنايا لهذا السوق، يجي باش يخدم على روحه. شحال في عمرك؟ 15 سنة. واش تبيع الماء؟ الله يبارك. كي تشوفوه هنا في السوق شروا عليها، راكم شفتوه هكا. تهلا في روحك محمد. إذا متابعينا عشاق الخيول، أني صبت هذا الخيل، حبيت ندير هذا الفيديو parce que عشاق الخيول راهم يستناو بزاف في الفيديوهات. ما قدرتش ندير فيديوهات تاع الخيول، لماذا؟ لانه راني مركز على تغطيات كباش العيد 2023. عندنا هذا الخيل، شوفوا شحال شباب الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. قل لي مين جانا الخيل هذا؟ مين؟ من البيض. بيوض. البيوض هذا من منطقة البيوض. منطقة البيوض جاية قريبة منا، من منطقة بوقطب. شحال سموك في هذا خويا؟ عطاولو 10 ملايين ونص. والبيع تاعو شحال؟ مازال يلعب قلبه وتمراد. يلعب قلبه وتمراد garantie. رقم الهاتف تاعك خليه لي للمتابعين تاعي. 066 44 63 15. المكان هو البيوض. المكان هو البيوض، تقدروا تواصلوا معاه. تقدر دير دوره نشوفوا الخيل كيف يتمشى. راه رابطو c'est pour ça ما قدرش يمشي. طاقة نشاط وحيوية.